الحمد لله كل شي تمام، يعني متجوزين وشغلنا ماشي وعنا أولاد، وأولادنا رح يصير عندهم أولاد كمان، يعني الحمد لله الأمور عال العال. وأنت شو وضعك؟ ألف الحمد لله، أنا وضعي تقريبا مثل وضعك. هلا متخرج أنا من الجامعة عن جديد، متجوز، بس لسه ما عندي أولاد، إن شاء الله على الطريق. وشلون بدي أحكي لك إياها، الوضع تمام عال العال، عندي بيت، سيارة ما في، إن شاء الله كمان عن قريب بدي أجيب سيارة، ومسجل بالجيم وعم بهتم بجسمي. أبو حميد، أنت شو وضعك؟ لا تحكوا معي انت وهو، ما تحكوا معي. لك انت متزوج وعندك اولاد وهو متزوج ورح يجيه اولاد، يعني لك من الجامعة ما عم اعرف اتخرج انا يا رجل، من الجامعة ما عم اعرف اتخرج وانتوا عم تتجوزوا وتجيبوا اولاد.